أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثاني: حروف الهجاء المركبة. ألف، لام ألف، لام ألف، باء ألف، لام ألف، لام ألف، لام ها، لام ألف، با لام با، كاف كاف با، كاف با، كاف ألف، كاف ألف، با كاف تا، تا كاف ثا، با تا ثا، نون يا، با ألف، نون ألف، تا ألف، يا ألف، سا ألف، با سي، يا سي، نون سي، تا سي، سا سي، سا جيم، تا ها، نون خا، يا ها، با، يا ها، با، يا ها، با ها، يا ميم. نون ميم، تا ميم، سا ميم، سا ميم، با يا، يا يا، نون يا، تا يا، سا يا، با نون تا. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومعنا بركاته بشارك اسمه كراو وبركاته إلى